وين بابا؟ ادعى اخويا ادعى. وين بابا؟ وين بابا؟ لا يخاف عمو هون. لا يا بابا راح الجنة خيو. هاشتاج حلب تباد، انقذوا حلب، ارحموا سوريا، يا الله ملنا غيرك يا الله، وغيرها من الشعارات والهاشتاجات تغزو حساباتنا الافتراضية بين الفترة والأخرى، بكائيات ورثائيات ولطميات وندب حظ وتلاوم لا يكاد ينتهي حتى يعاد من جديد على إيقاع هطول الصواريخ على المدن الإسلامية والعواصم العربية. ليست حلب الأولى ويبدو أنها لن تكون الأخيرة، سبقتها في سوريا درعا وحما وريف دمشق ومضايا وغيرها أيضا، وسبقتها في العراق الأنبار والفلوجة والبصرة ودار السلام بغداد. وقبل أن تظهر موضة الهاشتاجات والهواتف التي لا يبدو ذكاؤها إلا في تكرار نقل المأساة، كانت بيروت عنوانا للمصيبة، ويوما ما كانت غزة تقطر دما والقدس تعاني اغتصابها، وقبلهما لا ننسى سراييفو وغروزني ومقديشو، وفي الأثناء تسقط بنغازي وصنعاء وتراوح عدد من المدن والبلدات وضعها بين الاحتلال وجنائزه حينا وأحلام الثورة وأهازيجها حينا آخر. ماذا أصاب العرب وماذا حل بالمسلمين؟ هل من مجيب؟ هل من ذي رد؟ هل من يدلنا على عنوان السلامة حتى دون النصر؟ هل من يعلمنا كيف نعود بشرا حتى لا أقول كيف نعود رجالا؟ هل نحن أمة؟ هل نستحق حتى مجرد الاعتراف بنا أجساما من حقها العيش دون حق النصر على أرضها التاريخية على كوكب الأرض؟ هل وصل بنا الحال أن نستجدي حق الحياة يا أمة؟ أهذه أمة المليار أم هذه خير أمة أخرجت للناس؟ حلب ليست المشكلة، حلب ليست المشكلة، المشكلة هي نحن وعقولنا الضائعة وقلوبنا المتحجرة. متى وجدنا الحق واتبعناه عدنا نعد بين الأقوام والأمم، أما هكذا فما نحن إلا أرضية يلعب عليها الكبار، وما دماؤنا إلا ضريبة على وجودنا، وما حياتنا إلا مزية من عدونا. قال الله: اهدنا الصراط المستقيم، فقرأها المسلمون: اهدنا صراط الخسران وقتل بعضنا بعضا وشدة بأسنا على بعض. أيها المسلمون، أيها العرب، استهدوا بصدق حتى تهتدوا حقا.